السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير. دابا اليوم غادي ندير واحد المريقه في غنطيبها غير في المقيله على شكل ديال الطاجين. غنديرها على شكل الطاجين، ولكن انا دايرها في المقله. هنا درت البصيله بصله ودرت الثومه، هي خليتها صينه قطعتها غير على جوج، ودرت شوية ديال الزعتر. وانا غنكمل معكم. هي درت لها الخضرة، درت ليها الملوخية والسلاوي، السلاوي ها هو السلاوي، والملوخيه والفلفله ومطيشه وشوية ديال الجلبانه والدنجال صغيور. عرفتي كي كتجي هاد المقيله؟ كتجي واعرة واعرة واعرة. وعاود درت لها شوية الزعتر من الفوق. عاد غادي ندير لها دابا العطريه. يعني دابا درت ليها العطريه، شعلت عليها البوطه، هي البوطه قليله، غادي نقصها على هكا، غنقصها غندير لها بحال الطاجين. ما كانش الطاجين ديال الطين دائما كطرطق ليا. ايوا دابا جربتها في المقله، هذه المرة الثانية جات المريقه واعرة واعرة. انا ما دايرهش الماء هنا نهائيا، غير الماء ديال الخضيره صافي. وغادي نقص البوطه قليله باش طيب على خاطرها صافي. هادشي اللي كاين. ايوا المقيله طابت تبارك الله، عرفتي لذيذة لذيذة لذيذة، لقتها لذيذة. شوفي المريقه ديالها ما درتش فيها كاع الماء، غير الخضرة طلقت المرقه ديالها. شوفي كيفاش جات. ايوا هي وجدات. ايوا انا حطيت الغديوه ديالي، هي طابت. شوف تبارك الله كتشهي. ايوا مع شوية ديال مع الخبز ديال الشعير ها هو. ايوا صافي والمناضه، هذا هو الغدا ديالي. ايوا بالصحة والراحة.